بيبتدي فيلمنا في البرازيل على جزيرة سياحية، وبنشوف بيشب على اليخت بتاعه وهو بيسمع مزيكا وبيشرب قهوته قبل ما يخرج. بعدها بيقوم بتفعيل قنبلة متركبة في اليخت بتاعه وهو طالع عشان يقدر يتحكم فيها عن بعد تحسبا لأي مشاكل. بعدها بيروح لمطعم مفتوح على جزيرة مرتفعة، وفجأة بنت ما يعرفهاش بتروح تقعد معاه وبتعرفه ان بقالها فترة بتدور عليه، وده عشان رئيسها محتاجه في مهمة، وهي قتل 3 أشخاص مهمين بطريقته المعتادة واللي بتكون أي جريمة قتل بيقوم بيها كأنها حادث طبيعي. وهنا بيشب عمل نفسه مش عارف هي بتتكلم عن ايه، فعرفته انه لو ما سمعش كلامها هتعرف الجهات اللي بيدوروا عليه انه ما ماتش في حادث انفجار محطة البنزين زي ما احنا شفنا في الجزء الاول، وفهمته انه بعد ما ينفذ المهمة الرئيس بتاعها هيسيبه متخفي زي ما هو. فبيشب بص حواليه واتاكد انها مش لوحدها وان في رجاله كتير معاها، وفجأة طلع تليفونه وصور وشها بسرعة، وقبل ما تطلع مسدسها ضربها بقوة وقال لها قولي للي مشغلك ما يتحداش الاموات. وهنا بيهجم عليه الناس اللي معاها في المكان وقامت بينهم معركة شرسة، لكن بيشب قدر يضربهم واحد ورا التاني بكل سرعة واحترافية. بعدها بص على الكاميرا لقى فيه كتير جايين، فقرر يهرب بسرعة ناحية التلفريك. فالبنت واللي معاها راحوا له بسرعة بس ما لقوهوش جوه لانه ساعتها كان فوقهم. وهنا بيشب لاحظ فيه طيارة شرعية، بعدها البنت كسرت الباب وطلعت له فوق، لكن بيشب جري بسرعة ونط على الطيارة وقدر يهرب منهم. وفي الليل بيروح بيشب لليخت بتاعه، فبيشوف من بعيد افراد العصابة وهم على اليخت مستنيينه، وساعتها بيطلع تليفونه وبيفجر اليخت عن طريق القنبلة اللي كان حاططها فيه، وبينفجر اليخت وبيموت افراد العصابة اللي عليه. وبعدها بيروح بيشب لمكان مخبي فيه حاجاته المهمة، وبيطلع صندوق فيه فلوس كتير وباسبورتات وتليفونات بارقام مختلفة، لان الحاجات دي اللي بتساعده يغير هويته في الاماكن اللي بيروحها، وبياخد اللي محتاجه في الشنطة وبيحرق الباقي. وبعدها بيسافر من البرازيل وبيروح لاحدى الجزر الجميلة في تايلاند، وهناك قابل صديقة له اسمها مي، ودي بتكون صاحبة فندق صغير على الجزيرة وبتوديه لأوضته اللي متعود يقعد فيها. واول ما بتمشي بيطلع بيشب من مكان سري كان عامله في الارضية شنطة فيها الاغراض السرية بتاعته. بعدها بيبحث في اللابتوب عن البنت اللي كانت بتطارده، وبيعرف انها بتشتغل مع شخص اسمه كرين. وفي اليوم التاني بنشوف بنت اسمها جينا لسه واصلة على الجزيرة، وبتطلب من مي اسعافات اولية، وبتلاحظ مي كدمات كتيرة على جسمها وبتعرض عليها تساعدها لو محتاجة مساعدة تانية غير الاسعافات الاولية. بعدها بتشكرها وبتمشي. وفي الليل بتشوف مي من بعيد جينا وهي بتتخانق على اليخت مع واحد، فبتروح بسرعة لبيشب تعرفه اللي بيحصل عشان يساعدها قبل ما الراجل يموتها. ولما بيشوف بالمنظر اللي بيحصل بيقول لمي احتمال تكون مشكلة عائلية وملوش حق يتدخل، لكن بتعرفه انه لو ما راحش يتأكد هي اللي هتروح بنفسها. فبيضطر بيشب يروح لهم على مركبة، وهناك بيقول للراجل اللي بيضرب جينا يبعد عنها والا هيمنعه بنفسه. فالراجل رفض ولسه هيهجم عليه، بيشب ضربه ووقعه، لكن لسوء حظه وقع على راسه ومات. ولما جينا شافت اللي حصل اغمى عليها، وفي اللحظة دي وصلت مي بمركب صغير فادالها جينا عشان ترجعها. بعدها دور في المركب لقى باسبور جينا وكمان موبايل، ولما فتحه لقى صورته فيه. بعدها دلق البنزين في المركب وحرقه، ولما رجع ورى جينا صورته اللي على تليفونها وهددها بالقتل لو ما قالتش مين اللي بعتها. وهنا عرفته جينا اللي بعتها شخص اسمه كرين، وعرفته انه ماسك عليها حاجة وبيهددها بيها، والمفروض ان الشخص اللي قتله ده مشترك معاها في تمثيلية عشان تبان قدامه ضحية ويساعدها، وبعد كده تتعرف عليه ويحبها، لكن هو زودها في الشرب وبقى يعتدي عليها زي المجنون. ولما بيشب يقع في حبها كرين هيستغل ده ويضغط عليها عشان ينفذ اللي هو عايزه. وتاني يوم بيشب بحث عن جينا في الكمبيوتر وعرف انها بتشتغل مع الحكومة في افغانستان، واستقالت وراحت لكمبوديا عشان تعمل مأوى للاطفال اليتامى والفقراء. بعدها بيشب راح لجينا وسألها عن الشيء اللي كرين بيهددها بيه، فعرفته ان رجالة كرين قتلوا واحد من اللي شغالين معاها، وبعت لها رسالة بانه مأوى الاطفال هيكون مصيره زي زميلها لو ما نفذتش كلامه. وقالت لبيشب ان هي دي نقطة الضعف اللي بيستغلها كرين ضدي. بعدها بيشب كان في غرفته وفجأة لقى مركب صغيرة في نص البحر، فبص عليهم بالمنظار فلقى ناس بتراقب الشط، فعرف انهم رجالة كرين. فراح بسرعة لجينا وقال لها امسكي ايدي عشان يتأكدوا انهم خلاص بقوا حبايب وما يشكوش فيهم. وفعلا بدأوا يمثلوا ان علاقتهم اتطورت وبقوا حبايب زي ما كرين مخطط. وبالليل جينا اعتذرت لبيشب لانها ورطته وعرفته ان الاطفال اليتامى هم كل حياتها. فبيشب قال لها انه فهمها كويس لان هو كمان يتيم زيهم، واتباع وهو صغير لراجل عصابات بيدرب الشباب على القتل، وعرفها ان كرين كان معاه وكانوا اصحاب، لكن بيشب قدر يهرب وكرين لا، عشان كده بيلوموا انه ما ساعدوش يهرب هو كمان. وفي اللحظه دي بيشب وجينا قربوا لبعض اكتر وعلاقتهم بقت حقيقيه. بعدها جينا سالته عن اللي جاي، فقالها انهم هيهربوا في قارب انقاذ من غير ما حد يشوفهم. وبالنسبه لكرين فعرفها انه مش قدامه غير انه يقتله بنفسه. وهنا بيشب ادالها ساعته وعرفها انها الذكرى الوحيده ليها عن والده. وفي اليوم التاني بيتفاجئ بيشب برجاله كرين وهم بيهجموا على الشط، وبيحاول يحمي جينا، وبتدور معركه شرسه بينه وبينهم، لكن عددهم بيبقى كبير وبيقدروا يخطفوا جينا وبيهربوها في مركب علشان يودوها لكرين. وساعتها مساعد كرين بيدي التليفون لبيشب عشان يتكلم معاه، وبيطلب من كرين يقابله وش لوش. وفعلا بيروح له بيشب وبيستنى يجي يقابله، واول ما بيقعد على الكرسي بيكتشف ان تحت الكرسي
قنبلة هتنفجر لو أمن مكانه. وساعتها بيجي كرين وبيعرفوا إن دي الطريقة الوحيدة عشان يضمن إنه مش هيعمل أي مشاكل، وبيديله ملف موجود فيه بيانات ال3 أشخاص اللي مطلوب منه يقتلهم، وبيعرفوا إن أول مهمة ليه هيبقى شخص اسمه كارل، وده أكبر تاجر أسلحة في أفريقيا ومكانه دلوقتي في أخطر سجون العالم في ماليزيا. والسجن اللي موجود فيها عبارة عن جزيرة وسط المية وبتحوطها أسماك القرش، والمطلوب منه يدخل السجن ويقتل كارل بشرط إنها تبان حادثة عادية مش بفعل فاعل، ويهرب من السجن بعدها. وبيديله جهاز تتبع صغير عشان يبلعه لما يهرب من السجن، وبعد كل عملية هيخليه يكلم جينا فيديو كول عشان يطمن عليها ويعرف إنه ما قتلهاش. وفعلا بيشوب بعدها بيسافر لماليزيا عشان يستعد للمهمة، وبرغم إن المهمة مستحيلة لكن بدأ يخطط لكل التفاصيل، وبيجهز مادة متفجرة وبيحطها جوه ورقة لبان، وبيحط جهاز التتبع اللي اداهوله كرين جوه سجارة في علبة السجاير، وبيشوف أخطر المجرمين اللي مطلوبين للعدالة عشان يدخل السجن بداله، فبيزور باسبور باسمه وبيرسم على وشه وشمة عشان يبقى زي المجرم بالظبط. وتاني يوم بيشوب بدأ يعمل شغب في شوارع ماليزيا، ولما الضابط راح له وشاف الباسبور بتاعه لقاه أمريكي وكمان شبه المجرم اللي بيدوروا عليه، فرحله على السجن على طول. وهناك بيسلم الحارس علبة لبان وعلبة السجاير والحاجات اللي كانت معاه عشان تعتبر أشياء عادية ومتاحة جوه السجن. وبعدها بيشوف كارل في ساحة السجن وبيلاقي حواليه حراسة كتير، وبيتكلم ساعتها بيشوب مع شخص جوه السجن وبيحاول يجمع منه معلومات أكتر عن كارل، وبيعرف منه إن كارل حواليه أعداء كتير لأنه تسبب في موت ناس كتير ومعظمهم قريب اللي في السجن. وساعتها عرف بيشوب إن مهمته مش سهلة عشان لو حد قتل كارل قبله مش هيعرف يطلع من السجن. وبيشوف ساعتها مسجون معاه سكينة وبيجي ميعاد الأكل، وبيقدر بيشوب ياخد السكينة منه من غير ما يحس علشان ما يحاولش يقتل بيها كارل. وبعدها بيلاحظ شخص تاني راح يقتل كارل، وقبل ما يقتلهم بيضربوا بيشوب بالسكينة اللي معاه بقوة. ولما بيلاحظ كارل إن بيشوب دافع عنه وأنقذ حياته في آخر لحظة، بيقرر كارل يضمه للحرس بتاعه وبياخدوا اوضته ورجالته مستنياه بره. وهناك بيتكلم مع بيشوب وبيعرض عليه الشغل معاه، وفجأة بيهجم عليه بيشوب وبيخنقه بقوة عشان ما يطلعش صوت. وقبل ما بيموت بيحط مسحوق سم في طبق الأكل وبيحط الخليط في بقه وبيخنقه وبيموت في ساعتها، وده علشان يبان إنه مات من أكل السجن وجاله تسمم. ولما رجالة كارل بيكتشفوا إنه مات والحراس بتعرف اللي حصل، بيعملوا تجمع للمساجين كلها وبيضربوا جرس الإنذار. وفي الوقت ده بيروح بيشوب وبيحط المادة المتفجرة اللي في ورقة اللبان في سور السجن، وبيركب فيها سلك للاشتعال، وبيبلع جهاز التتبع. وأول ما السور بينفجر بيهرب من الفتحة اللي في السور واللي بتطل على البحر في آخر لحظة قبل ما الحراس تقبض عليه، وبينط في البحر وبيفضل يعوم بعيد عن السجن. وساعتها بيعرف كارل وبيبعت رجالته اللي في السفينة وبيوصلوا لمكان بيشوب، وبعدها بيتكلم مع كرين اللي خلاه يشوف جينا ويطمن إنها بخير، وبيأكد عليه إنه قدامه 36 ساعة بس عشان ينفذ المهمة التانية. وهنا كرين بيلاحظ الساعة مع جينا وبيعرفها إن بيشوب عمره ما بيخلعها، وإنه اتأكد إن هي نقطة ضعف الوحيدة بعد ما شاف الساعة معاها. وفعلا بيسافر بيشوب عشان ينفذ المهمة وبيجمع معلومات عن الشخص اللي هيقتله، وبنعرف إن اسمه أدريان وده ملياردير معروف، وبيكون ساكن في برج في مدينة سيدني الأسترالية وواخد الدور الأخير، والجناح اللي ساكن فيه متأمن كويس، والبيبان والأرضيات من الخرسان، وكمان السيستم بتاعهم صعب اختراقه. ولما بيراقبوا بيشوب بيكتشف إنه بيعوم كل يوم في حمام السباحة، وبيعرف إن حمام السباحة الأرضية بتاعته من الإزاز وخارج من البرج. بعدها بيروح للمسؤولة عن تأجير الشقق كأنه راجل أعمال عشان يأجر شقة في البرج، وبيقدر يوصل لمفتاح الشقة من غير ما تاخد بالها، وبيصوره عشان يعمل نسخة منه. وبعدها بيشوب بيقوم بتركيب مادة كيميائية بتكسر الإزاز في ثواني، وبيدخل البرج على إنه عامل صيانة، وبيدخل الشقة. بعدها بيعمل فتحة في الإزاز وبيتسلق البرج بإضاءات خاصة، وبيطلع لحمام السباحة وبيقدر يثبت نفسه تحت الإزاز، وبيحقن المادة اللي معاه في الإزاز. وأول ما بيعوم أدريان بيفجر الإزاز، وساعتها بيشوف بيشوب وبيقاوم عشان يطلع من حمام السباحة لكن ما بيلحقش وبيتكسر الإزاز. وفي الوقت ده بيشوب بينزل بسرعة للشقة، وأدريان طبعا وقع ومات. وهنا بيشوب بيخرج من المبنى وبكده يبان موته وكأنه حادث عادي بسبب إن حمام السباحة انهار. وبعدها جون المساعد بتاع كريم بيفتح الكاميرا لجينا عشان تكلم بيشوب، وبتقدر جينا تزوم الكاميرا على شباك السفينة اللي هما فيها من غير ما جون ياخد باله. وهنا بيشوب بياخد باله من أرقام السفينة، ولما بيلاحظ جون اللي جينا عملته بيضربها وبيقفل الكاميرا بسرعة. وساعتها بيشوب بياخد أرقام السفينة وبيعرف مكانها من مسؤول المينا، وبيأجر طيارة وبيروح لمكان المركب، وبينط من الطيارة في البحر من غير ما حد ياخد باله، وبيطلع على المركب وبيبتدي يقتل اللي على المركب واحد ورا التاني بمسدس كاتم للصوت عشان يقتل أكبر عدد منهم من غير ما حد يحس. وأول ما كريم بيعرف إن بيشوب على السفينة بيمسك جينا علشان يحمي نفسه، وبيفضل بيشوب يتخلص من الحراس اللي على السفينة، لكن القدرة تغلب الشجاعة المرة دي، وبيعرفوا يمسكوه. وكرين عرفوه إنه مش هيقتل جينا لأنها نقطة ضعفه الوحيدة عشان يقتل الشخص الثالث وإلا هيقتلها.
تاني يوم بيشاب بيسافر بالغارية، والهدف المرة دي اسمه ماكس، وبنعرف انه تاجر سلاح خطير وموجود في مبنى متحصن بالكامل وصعب حد يوصل له. وبيعرف ساعتها بيشاب ان كل الاشخاص اللي مطلوبة منه يقتلهم فيهم حاجة مشتركة، وهي ان كلهم تجار سلاح على اعلى مستوى. وبيكتشف خطة كرين ان هو عايز يقضي على كل خصومه علشان يبقى هو تاجر السلاح الوحيد وما يبقاش فيه منافس ليه. وبالفعل بيروح للمبنى اللي موجود فيه ماكس، وبيقدر يدخل هناك من غير ما حد يلاحظ، وبيركب جهاز في المبنى بيعطل كل الكاميرات اللي موجودة، وساعتها بيضرب جرس الانذار اللي في المكان. وبيبتدي بيشاب يهاجم اي حارس يعترض طريقه. وفي الوقت ده الحراس بتنقل ماكس للاوضه المحصنه بتاعته عشان تقدر تتعامل مع الشخص الغريب اللي اقتحم المبنى. ولما بيدخل ماكس اوضته وبيقفل الباب، بيتفاجئ بان بيشاب قاعد قدامه وماسك مسدس، وبيعرفوا ان هو اللي قتل كارل وادريان، وبيقول له ان الشخص اللي امر بقتلهم هو كرين. وهنا بيشاب قرر ما يقتلهوش، ولكن عرض عليه صفقه رابحه للطرفين، وهي انه مش هيقتله مقابل انه يزيف موته ويساعده على قتل كرين، لانهم هما الاثنين عايزين يقتلوه. وفعلا بعدها ماكس بيروح لحوض الغواصات اللي موجود في المبنى، وهنا بيشاب كان حاطط مفجر في جانب الحوض، وفجاه المكان انفجر وماكس وقع في الميه. في الوقت ده بيشاب كان تحت الميه، فاخد ماكس وحط له ماسك الاكسجين وعام بيه لغايه ما راح لشط البحر. في الوقت ده كرين بيسمع خبر الانفجار وان ماكس مات ومش لاقيين جثته، وبعدها بيشاب بيتصل بكرين، فطبعا شك في الموضوع وطلب منه يشوف جثه ماكس. فبيشاب عرفه على مكان حوض السفن وقال له يبعت رجالته يجيبوا الجثه، وقفل معاه. بعدها كرين بيأمر جون ورجالته يروحوا المكان ده ويشوفوا جثه ماكس، واول ما يتاكدوا انه مات يقتلوا بيشاب علشان تنتهي قصته. وفعلا بيروحوا للمكان، وفي الوقت ده بيشاب رجع لحوض السفن تاني وبدا يجهز المكان للمعركه. ففتح انابيب الغاز ولغم الابواب بالقنابل. بعدها جهز الرشاش وشد زرار الامان بسلك بحيث لو حركه هيضرب لوحده. وقبل ما يوصلوا بيشغل جون الكاميرا اللي لابسها عشان كرين يشوف اللي بيحصل. واول ما وصلوا بيشاب بدا يصطادهم واحد ورا التاني. بعدها شد السلك فالرشاش بدا يضرب عليهم النار بعنف، ورجاله كرين بدأوا يقعوا في الفخ والقنابل تنفجر فيهم. وهنا قبل ما جون يقفل عليه فتحه الغواصه بيشاب بيرمي عليه قنبله فبتخلص عليه. وطبعا كرين كان شايف اللي بيحصل وكان مصدوم، وبيعرف ان بيشاب هيجيله فبيقرر يستعد له. وساعتها بياخد جينا في مقدمه السفينه كطعم يصطاد بيه بيشاب. وفي الوقت ده بيشاب استخدم جهاز تحت الميه بيشتغل بقوه الدفع عشان يروح لكرين. واول ما وصل الكل كان مستعد، وفجاه بيشاب ظهر من تحت الميه وبدا يقتل فيهم واحد ورا التاني. وجينا ساعتها حاولت تقاوم وتفلت من الراجل اللي ماسكها، لكن بتتضرب طلقه في جنبها، ولحسن حظها ما بتكونش في مكان مميت، وبعدها بياخدها كرين. وفي الوقت ده المعركه الشرسه بين بيشاب ورجاله كرين مستمره. وهنا كرين اخد جينا لاوضه التحكم وبيظبط مؤشر قنبله في السفينه عشان تنفجر بعد 3 دقايق، وبيسيبها وهي بتنزف دم وبيحاول يهرب على الطياره اللي على السفينه. وبعد ما بيشاب قتل كل اللي اعترضوا راح لجينا، لكن كان خلاص السفينه قربت تنفجر. وساعتها بيحط جينا في كبسوله النجاه اللي بيستخدموها وقت الحريق، فانفصلت عن السفينه وبتنزل جينا لوحدها في الميه. بعدها بيشاب بيقتل اللي باقي مع كرين قبل ما يهرب، وبيدخل في اشتباك قوي بالنار مع بيشاب. بعدها حاول يضربه بقوه لكن اتصدى له بيشاب وبدا يضربه بعنف، لكن كرين اخد جنزير حديد من الارض وهجموا بيه. فبيشاب وقع، لكن بعدها اخد منه الجنزير وضرب كرين بقوه وكتفه بالجنزير وربطه في حديد السفينه وبقى زي المشلول. ولسه بيشاب بيهرب، هنا السفينه انفجرت بقوه. في الوقت ده الكبسوله اللي فيها جينا طفت على الميه وشافت السفينه وهي مولعه من اثر الانفجار وكانت مصدومه. بعدها فضلت تشاور لسفينه كانت بعيده شويه عشان تلحقها، ومن حسن حظ جينا ان تم انقاذها في الوقت المناسب. وكانت حزينه جدا لما عرفت ان محدش نجا من الانفجار. وبعد فتره من الحادث بنشوف جينا في المأوى مع الاطفال الايتام بعد ما رجعت، لكن المره دي كان في انتظارها مفاجاه حلوه وهي ظهور بيشاب قدامها، وكانت مبسوطه جدا انه لسه عايش. بعدها بنشوف ماكس في مكتبه وهو بيتفرج على لقطات من كاميرا المراقبه اللي في حوض السفن بتاعه، وبيشوف الجزء المتبقي من حطام السفينه. ولما بحث عنه اكتشف انه عباره عن غرفه فولاذيه بتسمح للغواص بالتنفس لو السفينه غرقت. ولما شاف الفيديو لقاه بيطلع منها وبيعرف انه زور موته للمره الثانيه، وبيبتسم على اللي عمله وبيعجب بذكائه. وبعدها بيمسح الفيديو عشان ما يكونش فيه دليل انه لسه عايش. وبكده يكون نهاية قصتنا. ما تنساش لو عجبك القصة لايك للفيديو واشتراك في القناة. سلام.